حبيت كمل الفيديو تبع البترون وانزل على الطريق واحكي مع اهل البترون وشوف منهم شو احب كلمة على قلبهم بيستعملوها كل يوم. عبارش بتعرف؟ هاي ياطر. ايش؟ نعم ايش؟ ليش؟ وليش؟ وليش؟ وعلى البقباش أبديش وليش؟ بلاش. ايش كيفك؟ منيحة، كيفك انت؟ ايه ايش بدك؟ ايش كيفك ça va؟ بيقول لك شو بدك؟ شو بدي اشرب مواي. مواي صح. نحن الكندرة. كندرة كمان. الكندرة هي سكربينة. ايه. المشية بيقولوا لها البلطوف. بلطوف، مزبوط مزبوط. بلطوف شحاطة. تفضلوا. هي أطيب ليمونادة هون. شو هي أحلى كلمة عندك بترونية؟ ايش؟ أكثر من الإيش ما في. عم كمل مشيتي وإذ يا هلا يا هلا يا هلا. ايش يا جون؟ ايش الوضع؟ كيفنا؟ منيح. تمام؟ منيحة، كل شيء منيح. حاولي تفضلي، حاولي اشربي قهوة. معيش وقت. ليش؟ ما بدكش؟ ما بديش. بما انه انت من زين ايه؟ بغضاء البترون. اكيد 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 في عندكم هيك كلمات غريبة عجيبة بتستعملوها. قل لي شي وحدة هيك منهم. وكدي وكدي هونيك، طلع يعني شوفي بعيد او شوفي حدك او شوفي طلعي فيي او اي شيء. أيوة. وكدي يعني انا هي هلا فيي اقول لك متوكد فيي. متوكد فيي.